السلام عليكم الحاجات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كيف ما تشوفوا في الصوره البايله بزاف ديال الناس يعني تيعرفوا يوجدوها. هذا علاش حبيت انني نشارك معكم هاد الوصفه اللي صراحه طريقه اللي هي سهله يعني ما فيهاش تعقيدات. خصوصا انا تشوفوا البايله تنقولوا لا راه فيها مكونات كثيره. انا كما شفتوا في الاول ان الرز العادي ديال الصفر، حبه يعني طويله، شويه ديال الجلبانه، شويه ديال الفلافل ملونه، وهذا خيزو مقطع يعني طريفات صغيره. هنا كيف ما شفتوا هذا خليط ديال لي فخوي دماغ او الفواكه البحر، وهنا واحد البصله مشلضه حمراء. حتى من بعد نوري لكم هذيك يعني الفواكه اللي مخلطه منين خديتها. هنا العطريه تنحتاجوا فقط شويه ديال السكينجبير، شويه ديال التحميره، شويه ديال البزار، مليحه وضامه ديال الزعفران عاديه. وغادي نضيفوا عليها مكونات اللي هي التوابل ديال الحوت او ديال البسطيله. هذه راه ولا دابا تتباع في جميع المحلات، راه 5 دراهم تيعطيك واحد كميه اللي هي معقوله. هنا الثومه غبره، ممكن ديري الثومه اللي هي عاديه، هنايا زيت عاديه بطبيعه الحال، وهنايا شويه ديال ورقات موسى او ورق الرند، وفليفله حاره ممكن ديري الهريسه يعني على حسب الاختيار ديالك. وهنايا واحد شويه ديال تقريبا واحد 2 معالق ديال مطيشه معجونه عاديه، طماطم مصبره كيف ما تقولوا او مطيشه مصبره. وهنا كيف ما شفتوا كاين عندنا غير الكروفات اللي هو يعني بحجم اللي هو شويه كبير. هنا كيف ما شفتوا غناخذ المقله اللي غادي نطيب فيها ديريكتومون. هنايا انا ندي مقله عاديه جدا اللي هي مولفه تندير فيها يعني البايلا. كاين المقالي اللي هما اختصاصيين، ولكن انا هذه دايره اختصاصي انني تندير فيها دائما البايلا. هنا كيف ما شفتوا بصله كبيره مشلضه حمراء، تقطعيها يعني طريفات او ممكن ديريها رقاقين، علاش من الاحسن انها تكون شويه واقفه يعني ما تكونش ديك مشلضه بزاف. هنا غادي نديرها مع واحد شويه ديال زيت المائده ونخليها يعني غير تشحر واحد شويه يعني ماشي بزاف باش ما تتحرقش وما تتعسلش. حنا غرضنا بانها تبقى واقفه البصله ديالنا. هنا كيف ما شفتوا هاد الفواكه المخلطه، الفواكه البنات مخلطه راه تتباع في بيم واحد الساشيه، هي تتبان الحجم كبير صراحه، ولكن فاش تذوب راه تعطيك هاد الزليفه بالضبط. يعني هذه ساشيه كلها فيها خليط كلشي ديال فواكه البحر اللي فخوي دماغ. صراحه كميه معقوله يعني على حسب 4 الاشخاص، راه هي يعني كميه اللي هي معقوله. كما شفتوها فيها سوريمي، فيها شويه ديال الكالامار، فيها بلح البحر او شنو سميتو بوزروق كيف ما تنقولوا. صافي هادشي اللي كاين فيها يعني الخليط كله. فيها الاخطبوط يعني تا هو طريفات فيه صراحه زوينه. يعني هذه ممكن تديرها بحال هكا في الصيف، تتصوطيها مع خضيره مع اي حاجه، بحكم ان البايلا يعني تحتاج لفخوي دماغ. ولكن باش تشري كل حاجه مفرقه راكم عارفين يعني شويه الاثمنه شويه عندنا غاليه، وفي نفس الوقت ان ما تيكونش الحوت يعني موجود دائما. هنا كيف ما شفتوا غادي تشوفوا هذا الرز اللي انا غادي نزيد رز عادي يعني داك الطويل. اشنو تنديرو؟ تنشدو في كوكوط اللي هي ثقيله او طنجره اللي تكون عندك ثقيله، ونديرو عليه شويه تاع الزيت ونديه ونجيبو يعني كي بحال اللي كنشحرو. ونحاول انني ندير هذه العمليه بالتسريع باش ما يتحرقليش الرز، غير هو يتحمص او يتلبس كيف ما تنقولوا مع بعضياته بديك الزيت يعني تيولي اللون ديالو صفر ونحيدو. يعني نحاول انني ما نحرقش البنات الحبات، لان فاش تحرقي تولي عندك ديك الحبه قاصحه او كارمه كيف ما تنقولوا. هنا انني غادي نشحر يعني الفواكه مع فواكه البحر مع الحوت او سمك كما تنقولوا، فواكه مخلطه. غادي نحاول انني نديرها مع البصله، نخليهم حتى يتشحروا كاملين ونزيد عليهم الخضر ديالي. غادي نزيد عليهم الجلبانه. هنا عندي جلبانه مصبره، راكم عارفين هاد الوقيته تكون عندنا جلبانه يعني متوفره ما شاء الله في الاسواق. وهنا فلافل ملونه، هنا ممكن دير، انا كان عندي هنايا غير الخضراء والحمراء، ممكن ديروا كاع الفلافل اللي عندكم ملونه، ديك لورانج الصفراء يعني كاع اللي عندك ديال الفلافل، او تكتفي فقط بالخضره اللي عندك. هنا طريفات ديال الخيزو، انا صراحه تعجبني بالخضر لان تجي شويه غنيه او كما تنقولوا يعني عامره. يعني هذا هو اللي كان. انا كما قلنا واحد المعلقه معقوله ديال التحميره، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال البزار، وشويه ديال الملحه. وهنا واحد ضويمه ديال الزعفران. ممكن ديري الزعفران شعره اللي عنده متوفر يذوبوا في واحد نص كاس ديال الماء، يخليه حتى تيطلق ويزيدوا على هاد المكونات. صراحه هاد الضويمات يعني نفعونا. هنا غادي ندير واحد 2 معالق اللي هو معقولين ديال التوابل ديال الحوت ديال البسطيله. صراحه هاد التوابل تتكون يا اما تنستعملها في شوربه ديال الحوت، البسطيله ديال الحوت يعني توابل خاصه، راه ولات دابا موجوده عند اي عطار، راه 5 دراهم كافيه تتعمر لك ديك القريعه. هنا غادي ندير الثومه بودره، ممكن ديري ثومه صاينه يعني غير تحكيها او تمعسيها تزيديها عليهم. هادو فقط يبقاو مناسمات او اضافات ديال الحوت ديال الخضره.
ما تبغيش ندير اعشاب منسمه صراحه فارقه ورق النض، لان الرغند او ورق سيدنا موسى من الاحسن ان تكون يعني توابل اللي هي عاديه جدا، باش حتى هذيك الخضر نحسوا بقيم، يعني نحسوا بمذاقها، والحوت كذلك تا هو نحسوا بمذاقه. ما نكثرش العطريه بزاف البنات، لانه صراحه انا يمكن تنفضل هذه الطريقه انني نحس بالمذاق ديال الحوت والمذاق ديال الخضراء كاملين. هنايا غنحاول انني غير نشحر هذاك الشيء غير شويه شويه، يعني ماشي بزاف لدرجه لانه غادي يكمل الطياب ديالو. كما غتشوفوا في الطريقه ديال فاش غادي نضيف الروز، نحاول انني فقط غير نحرك غير بواحد شويه. انا راه كما قلت لكم البنات يعني تيبقى راه ممكن انك ديري طريفه تاع الميرلون عاديه، وديري شويه تاع الكلامر شويه تاع الكروفات، ماشي بالضروره انك ديري السوريمو وديري بوزروق وديري هذا. يعني طريفات ديال الحوت اي حوت تفضلوه يكون شويه طريفات معقولين وشويه ديال الكروفات، راه حتى هي راه تجي رائعه بهم. غير جوج ديال الانواع ديال الحوت، ولاني ضروري انه تيكون يعني صراحه الكروفات تيكون احسن انك ديري 3 الانواع ديال الحوت. راه كيف ما قلت لكم كافيه. هنايا صافي تندير شويه ديال دوك الوريقات ديال الرند، وديك الفلفله حاره ممكن انك تقطعيها كامله او ممكن تخليها بحال هكاك صاينه، وزيت الزيتون بطبيعه الحال يعني واحد الكميه اللي هي معقوله عينك ميزان كيف ما تنقولوا. هنا ما تتخيلوش واحد الرائحه صراحه تطلع رائعه، وكيف ما قلت لكم دوك التوابل ديال الحوت اللي هما زوينين صراحه تيعطيو واحد اللذه وحتى الريحه يعني زوينه، تتحسي بها ان البنه طالعه كيف ما تنقولوا. هنا صافي انني نشوف المقله اللي غنقول لكم ديال البايله تكون اللي غادي تاخذ لك الكميه اللي عندك في الدار، يعني على حسب عدد الاشخاص اللي عندك والكميه اللي انت. انا هنا ما درتش العبار لا ديال الرز او ديال الخضره، يعني على حسب العدد الاشخاص اللي عندك. هنا راه انا تقريبا عندي واحد 2 لايف بداك العبار اللي وريت لكم ديال الخضره، 2 لايف ديال الرز هما اللي استعملت. يعني هاد الكميه عندي باش ما تشيطش ما يتلاحش، يعني كميه اللي هي معقوله 4 ديال الناس. هنا فقط انني تنخلط كل شيء باش يتخلط داك الرز مع البايله، عفوا مع الخضره. صافي تنخلي انني تنخلطهم بحال هكا صافي، يعني حتى تيتلبس كل شيء، يعني تيتخلط هذاك الشيء كامل. هنا البنات راه كاين الناس اللي تيديروها حتى هنا تيبقى غير فقط الشكل ديالها انا كيف ما تنقول. اما كاين الرز اللي هو بالخضر تديريه حتى في الكوكوط على هذه الطريقه، لكن فقط انك تتحكمي في كميه الماء باش يجي داك الماء ما تجيش الرز معجن. صراحه شي نهار غادي نتقاسمها معكم، ولكن راه تيجي داك الرز يعني مفرز كيف ما تنقولوا حبه حبه. غير هي خصك تضبطي المقادير وتضبطي الوقت وكذلك العافيه، يعني ديريها على البوطه اللي هي غتكون، لان كاين واحد المرحله الاولى وكاينه مرحله الثانيه باش يجيك داك يعني داك الرز مفرز. اما باش ديرها في الكوكوط تجي ديك القضيه معجنه وداك الشيء، يعني ما تيبقاش هذاك الرز يولي رز بخضره، ممكن انك ديريه في طنجره وصافي. يعني صراحه كاين الحوايج اللي الواحد انه يضبطهم ويتعلمهم كيف ما تنقولوا. انا كيما شفتوا هذيك المعلقه زدت ديال المطيشه معجونه، زدت يعني بحال طلقتها في شويه ديال الماء وتنضيفها على هذاك الرز، وتنحاول انني بحال غير تنستفو، يعني ماشي تنمعسو ولكن غير تنستفها باش تجي يعني واحد يكون على واحد السطح اللي هو مستوي، يعني ما تطلع بلاصه طالعه او بلاصه هابطه، تكون فقط انها يعني شاده نفس السطح وما يجيش يعني داكشي كيف ما قلت لكم طالع وهابط. انا غنعاود لكم الجمله طالع وهابط معليش. صافي تنخليها بحال هكا وتنزيد الكميه حتى الماء اللي غيكون دافي ماشي غليان ولكن ما دافي. هنا غتشوفوا الماء كيفاش غادي نديرو، يعني غادي نخليه حتى تيطلع واحد شويه على الخضره، ماشي لاصق على الخضره ولكن طالع عليها بواحد الكميه اللي هي باينه. هنا دائما داك الماء اللي عندي الغليان او المقراج ديال الماء دائما يكون عندي بالجنب ديال البوطه. هنا كيف شفتوا راه غارق، يعني ماشي بزاف وماشي شويه كيف ما تنقولوا. غادي نخليها بحال هكا وغادي نغطيها باش طيب، يعني طيب مزيان وطيب ديك الخضره حتى هي كامله. والرز كما شفتوا يعني دغيا هي دغيا تطيب، يعني ما تاخذش واحد الكميه واحد الوقت اللي هو طويل. هنا كيف ما شفتوا ها هي تشرب داك الماء تماما، والرز راه كيف ما شفتوا يعني حبه حبه ما تيجيش معجن. باش تكون البايله ديالك ناجحه راه ضروري خاص يكون هذا الرز يعني مفرز كيف ما قلنا، ما يكونش معجن والا راه ما غتسماش يعني بايله ناجحه. هنا كما شفتوا داك الكروفيت اللي انا درتو يعني غير صوتيتو بواحد شويه ديال المليحه شويه تاع البزار بودره ديال الثومه، وتنحاول انني نزين بالطريقه على قد الحال، يعني كل واحد يزين بالطريقه اللي تيبغي
وكذلك الكميه ديال السمك كيف ما قلنا، يعني انا حاولت انني نديرها بسيطه وبطبيعه الحال يعني ثمن معقول، ما غنقولش رخيصه ولكن غنقول ثمن اللي هو في المتناول، ان تقام عليك في المتناول وتجربي هذا الشيء وتبنيني بها كذلك بطبيعه الحال. لاننا دائما كنسمعوا بايلا تنسمعوا ان ديك الكميه ديال الحوت يعني راه تتقام بواحد الثمن غالي، لا هو الثمن اللي هو في المتوسط. صراحه كنت عاقله على الاثمنه، كنت غادي نقول لكم كل حاجه بشحال خديتها، هذا ثمنه، هذا ثمنه، يعني بشحال غادي تقام كامله. ولكن صراحه هذه شي زعما تستاهل ان الواحد يديرها، خصوصا ان في الصيف يعني غديوه متكامله بخضر بروز بحوت كيف ما قلنا. فقط كيف ما قلنا هنايا تتبقى غير طريقه التزيين اختياريه، يعني بامكانك انك ديريها بالشكل اللي بغيتي. وهذه اهم مرحله، هو انا فاش نشوفها يعني تطيب وتنستف هذاك الكروفيت ديالي والحامض والحار يعني هكا، تنحاول انني نغطيها بالورق المطبخ او بابي سلفريزيك ولا واحد باش يسميه، نحاول انني ندخل هذاك الكاغيط بجنب باش نغطيها ببابي الومنيوم. ضروري ندير هذاك العازل ما بين، راكم عارفين الاضرار ديال بابي الومنيوم وما تنستغناوش عليه، ندير العازل بيناتهم وندخلها للفرن بطبيعه الحال كما ما شفتوها، وندخلها للفرن نخليها تقريبا واحد ربع ساعه حتى لثلث ساعه. هذا هو الشكل النهائي ديال، لان صراحه تتوقف بهذيك القضيه ديال الرز وكيف ما شفتوها هو. شوفوا هنايا في المعلقه ديال المعلقه اللي حركتها يعني راه تيبقى مفرز حبه حبه. الاهم في هذه المرحله كيف ما قلت لكم البنات هو انك تعرفي الماء الكافي. الخضره بطبيعه الحال تستعملي اي خضر بغيتيها، الحوت الكميه اللي بغيتي، يعني تتبقى عندك اختيار. تنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، ولا جربتوها قولوها لي في التعليق في التعليقات، ولان دائما صراحه تعجبني التعليقات ديالكم. وبسلام عليكم وبالصحه والراحه.